فتوظفت عن طريق HR، ولي 4 سنوات في فاين. الحمد لله تعامل طبيعي زي أي موظفة في فاين. إعاقة عن طريق خطأ طبي برجلي. والله ما شاء الله كل شيء متوفر.